السلام عليكم المشاهدات المشاهدين، كنتمناكم تكونوا بخير وما ناقصكم خير. هذا النهار تابعوا معنا، حنا كنشوفوا الخضيره فيها الفلفله، فيها الدنجال، فيها القريعه، غادي نرافقوها بالحوت ال saumon. غنشاركو معاكم. وعندنا ال saumon باش غنرافقوا ديك الخضرة، ال saumon الحوت دايرين فيه داك البسباس ديالو، عصر عليه الحامض والابزار والملحه والزيت البلدية. وهذا ال saumon اللي غنرافقو مع الخضرة. عندنا الكغاطه ديال البطاطا، سالقه البطاطا دايرة فيه البيشاميل، محمرة واحد البصيله وكنخوي هذا هي البيشاميل فوق منها، هي هذه. كنتمناكم تدخلوا عندي وديروا لي abonner، تابعوا معايا. هاد الكغاطه ديال البطاطا انا كندير عليها الفرماج، نديروا عليها الفرماج احمر. غطا بالبيشاميل والبصله، البصله مشحره حتى هي كنديروها فيها البصله، هي هذه بصله كنديروها في البيشاميل. تابعوا معايا. وهذاك السومو والكغاطه الخضرة مشوية غادي نرافقوه بهاد التكتوكه. عندنا التكتوكه هي هذه. ها هي كطيب حتى من بعد وغادي نرجعو معاكم. هي التكتوكه، التكتوكه كلشي كيعرفها بالفلفله والمطيشه والقزبر والمعدنوس، الثومه، شوية الكمون، شوية البزار، شوية الملحة، شوية الفلفله حمراء تحميره. هادشي اللي درت فيها. تابعوا معايا حتى الاخير. راه هي هذه نرافقها. الدنجال، قريعه، فلفله، الخس، هاد الخضرة اللي كنشويوها. هاد الخضرة ملي كنشويوها كنديروا ليها هاد لاصوص سبق لي وشاركته معاكم. هذا هو اللي كندير في الخضرة مشوية، وديال الخضرة اللي شوينا قبيلة. انا رجعت معاكم. هذا هو الكغاطه، هذا هو السومو الخضرة.